فيلم النهارده فيلم رعب واكشن واثاره واسمه المستذئب. الفيلم بيبتدي بالبطل بتاعنا واللي اسمه ويل وهو سايق عربيته بالليل في مكان كله تلج في تلج، وفجأة بيخبط ذئب بعربيته وبينزل يحاول ينقذه، بس الذئب عامل فيها ميت وبيبص عليه من غير ما البطل ياخد باله. واول ما بيقرر انه يشيله علشان يعالجه، الذئب عضه في ايده ولما عليه بقية الذئاب اصحابه، والبطل واللي اول ما شافهم كتير حوالين بعض راح على عربيته بسرعة ومشي. وتاني يوم الصبح صحي من النوم عادي جدا وراح شغله، واللي هو عبارة عن رئيس تحرير، وبيعرف زمايله ان هو اتعض من ذئب. وبنعرف اثناء دردشتهم مع بعض ان هو عنده مشاكل في شغله مع الجريده واحتمال يفصلوه، بس كل زمايله اللي بيحبوه قالوا له انه لو اتفصل من شغله هم كمان هيقدموا استقالتهم ويمشوا معاه. وبعدها قابل الدكتور اللي في الجريده وكشف عليه واداله علاج علشان عضة الذئب، بس المفاجاه ان الدكتور قال له ان المنطقه اللي كان فيها اصلا ما فيهاش ذئاب، وان اللي عضه ممكن يكون مجرد كلب ضخم. بس واللي هنا قال له لا انا متاكد ان اللي عضني ذئب. جه الليل واللي راح حفله كبيره عاملها صاحب الجريده، واثناء ما كانوا زمايله بياكلوا في الحفله قال لهم انه مش ممكن ياكل لحوم الحيوانات وانه فيجيتيريان. وبعدها السيد ألدن طلب مقابلته واللي بيكون صاحب الجريده، ولما قابله بلغه انه يشتغل في اي حاجه تانية زي التجاره مثلا او اي وظيفه صغيره، وانه خلاص هيسيب رئاسه التحرير لانه مش عارف يكون متجاوب مع الزمن وملتزم بافكار قديمه جدا وما بتاكلش عيش. وفي اللحظه دي اتمشوا لغايه ما راحوا مكان الخيول، وألدن قعد يستعرض خيوله على الناس قد ايه جميله وغاليه ومبهره. بس اول ما ويل قرب منهم واول ما الخيول شافته بصت في عينيه، كل الخيول هاجت جدا وما هديتش الا لما مشي. وفي نفس الوقت دوت هو بدا يتعب جدا ومش فاهم فيه ايه. وهنا قابل لورا ألدن بنت صاحب الجريده وتعرفوا على بعض، وقال لها ان باباها خيره بين التقاعد او وظيفه اقل من اللي هو فيها، وهو قرر يختار الوظيفه بدل ما يقعد في البيت في السن ده. وبعدها قرر انه يرجع الحفله، بس اول ما قام كان هيقع ولورا راحت تسنده وسند على مكان ما يصحش واعتذر لها. وبعد ما رجع الحفله لزمايله ومراته عرفهم اللي حصل. ايه المفاجاه ان اللي كان بيزن على الوظيفه بتاعت رئاسه التحرير ودايما يكلم ألدن علشان يديها له هو زميله اللي شغال تحت ايديه بريك. وبكده المناصب اتعكست وبقى اللي شغال عنده هو رئيس التحرير وهو بقى مكان اللي شغال عنده. وبريك عامل نفسه ما عندوش اي فكره عن الموضوع وانه ممكن يرفض العرض دوت، وطبعا كل ده كده لانه بيسعى لها من الاول. وبعد الحفله رجع نام لتاني يوم بالليل، وبعد ما صحي قعد مع مراته قعدة كبار، وبعدها دخل ياخد شاور، بس وهو بيفك ايده اتفاجئ ان مكان العضه كله بقى شعر. واليوم اللي بعده راح شغله عادي جدا، بس اول ما وصل قال لزميله انه ما ينفعش يشرب خمره الصبح كده. وهنا عرفنا ان كمان حاسه الشم عنده بقت اقوى بكتير، لانه كمان لما دخل مكتبه عرف مين دخل المكتب قبل ما هو يوصل، وبقى يشوف احسن من الاول ومن غير نضاره قرايه، ونشاطه بقى اضعاف نشاطه في الماضي، وده مخلي كل زمايله مستغربين. وبعدها خرج من مكتبه ووقف في نص الجريده وقدر يسمع كل المكاتب وكل حاجه بتتقال من على مسافات بعيده جدا بالتفصيل، وبيكون قدر يتحكم في موهبته وبيقول لزمايله حاجات محدش يعرفها غيرهم، زي مثلا لما كلم مدير الارشيف وقال له انه ما شربش القهوه النهارده. واول ما بيرجع البيت بيشم ريحه بريك في لبس مراته وبينزل فورا يروح له. اول ما بيوصل بيعض بريك وبيلاقي مراته عنده فعلا وبتخونه معاه، بس مش بيعمل لهم اي حاجه وبيسيبهم ويمشي. وتاني يوم الصبح راح لبريك مكتبه، وبريك حاول انه يعتذر له بس ويل رفض وقال له يستقيل احسن له من الشغل، بس بريك رفض فقال له ويل انه هينتقم منه. وبعدها رجع مكتبه وقرر انه هيبدا في شغله الخاص، وبعدها راح لألدن وقال له انه رافض الوظيفه اللي عرضها عليه. اول ما خرج من القصر شاف لورا راكبه الخيل، والحصان اول ما شافه رمى لورا على الارض. ولورا هنا قالت له يا اخي انت كل ما الحصنه تشوفك تتزربن ما تبعد عنهم بقى. وهنا قال لها انا اسف جدا وما كنتش اعرف. وهم واقفين ألدن دخل عليهم وقال لها يلا علشان ميعاد الغدا، بس لورا قالت له لا يا دادي انا هتغدى النهارده مع ويل. راح دادي قايل لويل على فكره انت مش مناسب ليها واول ما هتتقدم لها انا هرفضك. ولورا اول ما باباها مشي قالت له بقول لك ايه يا اسطى ما تاخدش من الحركات اللي بعملها قدام دادي دي، انا اصلا مش حباك واللي في دماغك ده مش هيحصل وفكك مني احسن لك، وانا اصلا ما عنديش غير زبده الفول السوداني والمربى. وويل هنا كان مصمم على انه يقرب منها وقعد اتغدى معاها زبده فول سوداني ومربى، وسالها هي شغاله ايه، بس هي قالت له وانت ايه اللي مخليك مهتم كده؟ فقال لها انا دلوقتي بس فهمت شخصيتك، انت بنت مغروره وشايفه كل الرجاله بتبصلك بس علشان جمالك،
بالك، وانت عايزه حد يبصلك علشان شخصيتك، وانت اصلا مش مهتمه علشان عدوانيه وهجوميه ومنعزله، وانت عايزه واحد تفصليه على مزاجك. فقالت له لورا لا يا حبيبي، رايك ده لنفسك، وكل اللي قلته عني ده تحطه في كوبايه وتشرب ميته. وبعدها عرف منها ان مامتها ماتت وهي عندها 12 سنه، واخوها مات السنه اللي فاتت وكان عنده انفصام في الشخصيه. وبعدها خدته على المكان اللي كانت بتدفن فيه حيواناتها الاليفه. بصراحه كده الله يبارك لها، نعرف ناس لما حيواناتها الاليفه بتموت بيرموها في الزباله. المهم نرجع بقى لفيلمنا. لورا هنا عرفت ويل انها عارفه انها اكيد في يوم من الايام هتموت. راح ويل حكي لها الحادثه اللي حصلت له مع الذئب، وانه من ساعتها كل حواسه بقت خارقه، وانه بقى انشط كتير من الاول. وبعد حوار طويل دار ما بينهم، لورا عزمته كمان على العشاء، وشكل السناره بدات تغمز. بس ويل تعب جدا، ولورا خدته معاها على الكوخ بتاعها علشان يرتاح، وقعدت تمرضه لان حرارته ارتفعت جدا. وهو قال لها انها جميله جدا بصراحه يا جماعه، البنت زي القمر. وطلب منها لحم خنزير، وده على غير طبيعته لانه اصلا ما بياكلش لحوم. وبعد كده نام. واول ما جه الليل صحي من النوم وهو شكله مستذئب ودقنه طويله، وراح هجم على غزاله بسرعه رهيبه جدا وكلها ونام. وصحي تاني يوم بشكله الطبيعي ووشه كله مليان دم، واستغرب جدا من المكان اللي هو فيه، ومن كتر خضته خد عربيته بسرعه ومشي وراح للدكتور بتاعه. والدكتور قال له انه مشي وهو نايم، وانه هيعمل له شويه تحاليل واشاعات على المخ. وبعدها راح شغله وقابل ألدن وقال له بص يا باشا، انا همشي صحيح زي ما فصلتني، بس انا هاخد معايا 7 مؤلفين من عندك، وهعمل خبر على كل الجرايد ان المؤلفين سابوا الجريده بتاعتك، وفي الوقت ده الجريدة بتاعتك هتبقى سمعتها في الأرض، وبقى قابلني بقى لو لقيت معلنين أو ممولين. فقال له ألدن لا ده انت كده تفوز يا ويل، عرفت تمسكني من ايدي اللي بتوجعني يا راجل، وطلعت أشرس كمان من اللي قبلك، خلاص انت كده ترجع مكانك بقى. فقال له ويل ماشي، بس على شروطي أنا هاخد كل النفوذ والصلاحيات اللي أنا هحددها، وكمان المرتب اللي أنا عايزه. وفعلا وقعوا الاتفاق ورجع مكتبه، كل كل البرجر بتاع السكرتيرة بتاعته وهي قاعدة في قمة الاندهاش. بعد الشغل راح لدكتور إليزيس وحكى له عن اللي حصل له والأعراض اللي بيحس بيها. فقال له إليزيس إنه هيتحول لذئب، وإن الذئب هيكون بالليل والبشري هيكون بالنهار، وإن دي هبة جميلة جدا حصلت له. وبعدها اداله سلسلة فيها تعويذة تمنع تحوله لذئب، مقابل إنه يعضه ويحوله هو كمان، بس ويل رفض. وإليزيس هنا قال له إنه معجب بيه جدا وإنه ما شافش حد في أخلاقه. وبعدها راح الفندق وكلم لورا، اعتذر لها على اختفائه فجأة. وأول ما جه الليل صحي من النوم وهو مستذئب، وراح حديقة الحيوانات، وأول ما شافته الحيوانات قعدت تصوت بطريقة مخيفة جدا، لغاية ما جه الأمن وكان هيقبض عليه، بس هو نط نطة عالية جدا من فوق السور وهرب منهم. بعدها طلع عليه 3 حرامية عايزين ياخدوا منه المحفظة، وأول ما واحد منهم طلع المسدس وهددوا بيه راح واكله والباقي جري. تاني يوم راح لبريك ووراله عقد الشغل، وعرفه انه خد مكانه بنفس طريقته، وعرفه كمان انه طرده من الشغل، وبعدها تبول عليه. وبعد ما بريك هزقه شويه ومشي، راح علشان يغسل ايده وينشفها في المنديل بتاعه، بس هنا اتفاجئ انه كان شايل في المنديل بتاعه صوابع الحرامي اللي هو كله. وبعدها رجع الفندق، وهنا راحت له مراته تقول له انا عايزه ارجع لك، وقعدت تستسمحه كتير جدا. فقال لها انت يا حيوانه بعد ما خنتيني مع الكلب ده جايه تقولي لي نرجع يا اخي. المهم بقى مش مشكله قال لها ايه، وكل اللي دار ما بينهم ده لورا كانت قاعده تسمعه وشايفاه. وويل اول ما طلع غرفته اخيرا قرر يثق في كلام إليزيس ويلبس السلسله اللي عليها التعويذه علشان ما يتحولش. وفي نفس الوقت ده لورا طلعت له وخبطت عليه، بس هو قال لها انه مش هيقدر يشوفها علشان خايف عليها. بس هي هنا ما استسلمتش، وخلت الموظفه بتاعه النظافه تفتح لها الباب عنده، ودخلت له وشافته وهو مقيد نفسه بكلبشات، وسالته عامل في نفسه ليه كده، وقال لها انه خايف يهجم عليها خصوصا علشان الليل قرب. ولما سألته عن مفتاح القيود وقال لها انه مش معاه، راحت واخده المشبك الحديد اللي في الورق وفكت له قيوده، وقالت له ان هي كمان معجبه بيه لانه راجل طيب وعلى عكس كل اللي هي قابلتهم في حياتها، وقالت له كمان يعتبر نفسه مريض بدل ما يعتبر نفسه ملعون. وبعدها ايدت ايده تاني ورا ظهره، وانتوا عارفين الباقي بقى، لان الجماعه دول اجانب والحاجات دي مش عيب عندهم. واول ما جه الليل اتحول ونزل يهوي في الغابه، وكل الذئاب والكلاب ردت عليه، وبعدين رجع ونام تاني جنب لورا.
الشرطة. والصبح الشرطة راحت له وقالوا له انهم لقوا مراته مقتولة في الحديقة وجسمها كله متقطع. واول ما سمع الخبر اتضايق جدا وشكله كان باين عليه انه ملوش علاقة باللي حصل. بس هنا الشرطة شك فيه ان هو السبب وان هو اللي عمل كده، وقالوا له هيعملوا فحوصات دم وهيشوفوا التطابق هيطلع مع مين من المشتبه فيهم. وبيكون ألدن بيشوف الخبر بتاع حادثة مرات ويل في التلفزيون مع بريك، وبيقول لبريك اتمنى انهم يقبضوا على ويل لانه هو الوحيد المشتبه فيه لانه جوزها. وبريك بيقول له ان لو نشر الموضوع ده عندهم في الجريدة ده هيكون في مصلحتهم. وألدن بيوافق على كلام بريك، وبريك بيقول له ان لو ده نجح هيرجع لوظيفته تاني. بتكون لورا واخدة معاها ويل في العربية وبتهربه من الشرطة لانه شاكك في نفسه، وهي كمان شافت على جزمته طينة وشاكة فيه هي كمان، وعلشان كده بتحاول تخفيه عن الشرطة وتوديه الكوخ بتاعها. في اللحظة دي الشرطة كلمت لورا وقالت لها ان عينات الدم فسدت وانهم لقوا مرات ويل مقتولة من كلب او ذئب. وراحت لورا وحكت لويل كل اللي حصل واللي سمعته من الشرطة، وقالت له ان هي هتروح للشرطة وهتقول شهادتها. وبعدها قفلت عليه القفص في مكان الخيول، وبعدها راحت قالت شهادتها للشرطة. وشافت هناك بريك بس كان باين عليه انه بدأ يتحول من عضة ويل وعيونه شكلها مخيف وهي خدت بالها. وبعدها بريك دخل يقول شهادته وقال انه كان على علاقة بمرات ويل وانه ويل شافهم، وكل هدفه انه يثبت التهمة على ويل اكتر. واول ما خرج من عند الشرطة بدأ يتحول مستذئب كامل لان الليل دخل، وويل كمان بدأ يتحول والسلسلة اللي فيها التعويذة حرقت صدره. ولورا وصلت البيت وبريك بعربيته وراها، ولما الامن رفض يدخله خبطوا بالعربية وكسر الباب ودخل وخلص على الامن اللي جوه كمان وعضه من رقبته. والتحول معاه كان شرير جدا على عكس ويل لان ويل ما كانش بيأذي غير الاشرار. وبعدها خطف لورا وهددها وسألها عن ويل وقال لها انه عارف انها على علاقة بويل، وقال لها انه عايز يعمل معاها حاجات عيب. راحت ضربها هي كمان في حاجات عيب وفتحت في وشه انبوبة المطافي وضربته بيها، بس هو ما سابهاش وعايز يغتصبها قدام عين ويل. راح ويل مقطع السلسلة اللي فيها التعويذة وقالعها ونط من فوق القفص اللي مقفول عليه وخرج له، وهاتك يا ضرب وتقطيع وتلطيش وعض وخربشة لغاية ما لورا ضربته بالنار وخلصت عليه. وبعدها ويل هرب من لورا في الغابة، ولما الشرطة جت لورا طلعت لهم طبيعية جدا وعملت نفسها من بنها وانها ما تعرفش اي حاجة عن اللي حصل، وانها لما سمعت ضرب النار ما رضيتش تخرج اصلا من البيت. وقالت لهم كمان ان ويل هيسافر وفي طريقه للمطار، وانها قالت له انها رافضة تسافر معاه وزعل وقفل التليفون في وشها. وبعد كده قالت لباباها شكرا يا دادي انت كنت بتحاول تنقذني من علاقة فاشلة. وفي اخر مشهد في الفيلم نشوف لورا وهي لون عيونها اتغير وبقت تشم اي حاجة من على بعد ميل، وراحت بعد كده تعيش مع ويل في تبات ونبات ويخلفوا ذئاب وذئبات. ومن هنا الفيلم يعلمنا ان المصيبة اللي اتحط فيها البطل كشفت له خيانة الموظفين وخيانة مراته وفتحت له حياة جديدة مع ناس بيحبهم حتى ولو كان مستذئب. اهم حاجة يكون سعيد. ونصيحتي ليكم في الفيلم انكم تشتركوا في القناة وتعملوا لي لايك وشير علشان وربنا هجيب لكم افلام حلوة كتيرة جدا. وما تنسوش بقى تفعلوا زرار الجرس.